مرحبا بكم معايا في قناتي شيواش جميله مع وصفه جديده. عندنا هنا صابلي زوين ولذيذ وكيجي هشيش ومقرمش في نفس الوقت. عندنا الربع ديال الزبده 250 غرام ديال الزبده مارغرين، وعندنا كاس ونص ديال سنيده ديال العنبه، وعندنا كاس ديال الزيت المائده ديال العنبه، عندنا 2 معالق ديال الحليب غبره و3 البيضات وجوج فانيات والدقيق حسب الخليط. وخليكم معايا فرجه ممتعه. غنقطعوها هكا الطريفات، هي كتجي قاصحه وحيدوها من الثلاجه قبل ما تخدموا بها. وغنزيدوا ليها شويه ديال الملحه، واحد شويه، واحد القبيصه صغيره، وغنزيدوا ليها السنيده كاس ونص ديال سنيده، وغنزيدوا لهم الفاني ونبداو نخلطوا هاد الزبده مع سنيده والفاني. وغنزيدو الزيت، كاس ديال العنبه، نبقاو نحركو مزيان حتى كتولي كالبوماط باش كتندمج مع الزيت هادي كتحل لينا الزبده. احنا من بعد ما خلطنا السنيده والزبده، حنا غنزيدو عليه دابا البيض، 3 ديال البيضات، ونخلطو واللي بغى يدير في بلاصه هذا الحليب غبره الكوك محمرو مطحون يديروه حتى هو كيعطي مذاق زوين. نزيدو عليه حليب غبره، ونخلطو مزيان هاد المارغرين هادي كتجي قاصحه، ونخلطوها حنا خلطنا الزبده. هاد المارغرين بارد الحال وكتجي قاصحه باش كتندمج لينا مع المكونات. غنبقاو نزيدو الدقيق، ونزيدو شويه بشويه، متجيش العجينه ديالها قاصحه ومتجيش رطبه بزاف باش ما تعذبكم في الخدمه.
هاد المقادير هادو راه كيخرجوا لينا كميه زوينه ديال صابلي. حنا من بعد ما جمعنا العجينه ديالنا كتجي لهذا الشكل هذا. المهم ما كتجيش قاصحه وما كتجيش رطبه بزاف، كتجي قياس. ها دابا غنقطعها باش نديرها في الثلاجه باش ترتاح. بغا يخليها تبات حتى الصباح ممكن يخليها تبات حتى الصباح ويخدم بها، واللي بغا يخليها ديك ساعه ساعه ونص حتى ساعتين. نديروها في شي بلاستيكه ولا السلوفان. ندخلها للثلاجه ترتاح من ساعات ونخدم بها. دابا غندخلها للثلاجه ترتاح ومن بعد نبداو نخدم بها. خليكم معايا. بالنسبه للعجين ديالنا من بعد ما خليتها ارتاحت واحد ساعه تقريبا، اللي بغى يخليها اكثر يخليها، اللي بغى يبيتها يبيتها حتى الصباح ويخدم بها كتجي حسن. ودابا هي غنحلي في واحد البلاستيكه واني غنبدا ندلكها. هما حيت كنحطوها في الثلاجه راه كتعاون فيها شويه باش كتجمع لينا العجينه. او ندلكو وندورو البلاستيكه هذه باش كتجينا العجينه مقاده، جينا صابلي واضح، متكونش بلاصه غليظه وبلاصه رقيقه. راه ما كاين العجينه زوينه وقفاقه ما كتخسرش ما والو. واللي بغى يزيد فيها 2 معالق ديال النشا يزيدهم فيها، كتجي فيها حتى هي زوينه. راه ما كنضغطوش بزاف باش تجينا العجينه مقاده. هي العجينه ديالنا من بعد ما دلكناها. وهاد الطبق هذا باش غادي نخدمها غنخدم بهذا وهذا، هذا المربع وهذا الدايره، هذا الحجم هذا. بسم الله. شتي راه ما كتهرسش، كتجي على هذا القياس هذا اللي غنديرو وحده وحده. نبقاو غاديين. خلينا العجينه شاده ما كتشتتش. ما كنحتاجوش نخدمو بالدقيق، تجي العجينه زوينه. يعني من بعد ما دلكت هاد العجينه هادي غادي ندير هاد الطبق هذا مربع. ندير هاد الشكل حتى هو كيجي زوين. ها غاديين. هانتوما
هما كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي حتى هو زوين. هانتوما ما كتلصقش العجينه وما كتهرسش. نبقاو نعاونو غير بيدينا هكا. هذه البلاستيكه هذه ونعاونو بيدينا. بقاو غاديين هكا حتى كنكملو العجينه اللي عندنا. بالنسبه للصابلي ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما راه كيجي محمر وزوين اللون ديالو، كيجي مقرمش. هانتوما راه كيجي على هذا الشكل هذا. الصابلي درت فيه انا جوج تشكيلات، مربع وهذا الداير هذا. وبالنسبه للتزيين باش غنزينوه، الكاوكاو محمر، النعناع المشماش قطعتو طريفات صغار، عندنا شويه ديال الكركاع حتى هو. وبالنسبه للكريمه باش غنعمرو، عندي الشوكولات مذوب، زدت عليه شويه ديال الزيت ما تكثروش. عندي هنا الكراميل صيبته غير في الدار، اللي بغى يشريه موجود يشريه. عندي هنا البسكوي ضحنتو، ها هو البسكوي هذا ضحنتو. وبالنسبه للشكلاط هانتوما عندي هذا الشكل هذا مربع، راني نوريكم الطريقه باش صيبتو. عندي هذا الداير هذا حتى هو ذوبت الشكلاط وزدت عليه شويه ديال الزيت وبديت كنعمر في هادو. هانتوما غتشوفوا معايا كيجي لي هذا الشكل ديال صابلي زوين. انا راه فيت ليا خدمته ونوريكم وحدي. بسم الله. هانتوما نبقاو غير بمعلقه منعمروش هذا الوسط هذا باش ما هما كنبقاو نضربو بهم باش كيتقاد لينا الشكلاط. عندي هذا المربع هذا الشكلاط اسود عادي، هادو راه كاينين في الشكيلات اللي بغى يغير الشكل. راه كاين شكيلات اخرين، غندير هذا الشكل هذا خدمت به. وكتدخلوهم للفريغو من حيت كيتشد هذا الشكلاط هذا كتبقاو تحيدوا من هادو، راه كيجيو ساهلين. بالنسبه للكريمه نديرو الشكلاط ونزيدو عليه كراميل، نزيد كاملو. ممكن نتوما ديروا الكراميل تشريوه موجود، كان عندي غير هذا وخديت به. ونزيدو عليه البسكوي حتى هو راه ضحنتو، ونخلطو وديروا قياس بالقياس. ممكن الا عندكم الجليكوز تزيدوا عليه واحد المعلقه باش كيشدو لكم باش كيتثبت فوق صابلي. انا كانش عندي. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا.
شفتوا تجمع لكم بزاف، زيدوا عليه شويه ديال الشوكولاط ثاني مذوب ولا شويه ديال الكراميل. كتجي هاد الكريمه هادي لذيذه. وخليكم معايا. بالنسبه للكمه ديالنا كتجي على هذا الشكل هذا. ملي تشوفوها جمدات لكم على حسب دابا بارد الحال دغيا كيجمد الشوكولاط، ولا شفتوها قصحت بزاف ذوبوا الشوكولاط وزيدوا عليها وردوها شويه في حمام مريم وبقاو حركوها. راه كتجي على هذا الشكل هذا وكتجي الصراحه لذيذه وزوينه بهذا البسكوي هذا. هنا انا بديت معكم التزيين، كنديروا شويه هو كيشد شويه ليدي هكا، كيكون فيه شويه ديال الخدمه ولكن راه كيجي لذيذ وزوين. نتوما بالنسبه للتزيين كنديروا شويه ديال المشماش مقطع طريفات صغار، كنزينوا بشويه ديال الكركاع، نديروا شويه ديال الكوكوم محمر. اللي بغى اللوزيفيلي استعملوا هانتوما، واللي بغى الفواكه معسله يديروهم فيه ماشي مشكل، تا هما راه كيجيو زوينين. هما راه كتجي ها هو هذا الشكل حتى هو كيجي زوين. نزينو بشويه ديال المشماش قطعتو طريفات صغار، وكندير شويه ديال الكركاع. تقريبا راه ما كيديش بزاف ديال الكركاع، ما كيديش بزاف ديال المكونات. شويه ديال الكوكوم محمر، شويه ديال المشماش وشويه ديال الكركاع. هانتوما يجي الشكل ديالو زوين. كنبقاو كنحركوا هاد الكريمه نديرو منها الشكلاط. هذا اللي كيكون لينا في الجناب، هذا الزائد هذا كنقصوه. نبقاو نديرو شويه ديال المشماش، شويه ديال الكاوكاو، شويه ديال الكركاع، كنبقاو غاديين تنكملوه. خليكم معايا. بالنسبه للشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا كيجي على هذا الشكل هذا. فاش صيبنا وزوقنا كيجي زوين وكيعطي المنظر زوين. هانتوما يجي الشكل ديالو رائع، وخليكم مع التقديم ديالو. الشكل النهائي ديال الصابلي ديالنا كيجي زوين وهشيش ومقرمش في نفس الوقت وزوين، والديكور ديالو كيجي زوين. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم، وما تنساونيش من الاشتراك ديالكم في القناه ديالي ولي لايك باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله.